خرج من البيت وقال هذه الكلمات، القرين حقه ذا يبعد كذا بعيد منه، يقول بسم الله وانت بالله توكلت على الله ولا حول ولا قوة الا، يبتعد عنه القرين، يشوفه شيطان ثاني يقول كيف لك برجل قد هدي وكفي ووقي، ايش بتعمل معه اليوم؟ صعب عليك الرجال اليوم ما تقدر عليه. يتنحى، قال فيتنحى عنه الشيطان فيقول له شيطان آخر كيف لك برجل قد هدي وكفي ووقي. هدي إلى الصواب والطريقة الطيبة، كفي كل المصائب والبلايا والوسواس، ووقي حمي من الفتن والشرور. خلاص كيف لك برجل قد هدي وكفي ووقي، وهي اشتراها بكلمتين بسم الله من تبلا توكلت على الله ولا حول الا بالله، وسهله ما تنساها. هاتها كلما تخرج من البيت بسم الله آمنت بالله توكلته ولا حول ولا قوة إلا